السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أسيطر على ألوان المنظر مهما كانت معقدة ومتداخلة؟ ده اللي هنشوفه في هذه اللحظات في درس رائع في تعليم الرسم وكيفية وضع الألوان في أماكنها. الأول بنحدد المساحات العامة لمكان الجبل، لمكان البيت، للمساحات الخضرية. إذا كان في نهر أو كده بنحدد برضو مساحته بالخطوط بشكل سريع، ودي مرحلة مهمة جدا جدا جدا، تحديد المساحات. حددنا المساحات وهنشوف واحنا بنرسم السماء دمجها سريع وشوفناه كتير، لكن اللي أنا عايزكم تشوفوه النهاردة بعد دمج السماء كيفية وضع درجات الألوان بشكل مريح وبشكل سهل و... و... وكيفية السيطرة على هذه الدرجات. خلصنا السماء، حددنا مكان الجبل بشكل سريع، هكذا الخط الخارجي لمساحة الجبل الكلية، والجبل بضربات سهلة وبسيطة كده هنرسمه. ولكن تابع معايا اللحظة الجاية دي. هضع درجات الألوان. أول درجة الرصاصي البنفسجي، بعد كده الكشميري، وهذا الأصفر، وبعد كده الأصفر الفاتح، وبعد كده الأبيض في الأطراف. انت شايف الجزئية دي في المنظر اللي أمامك فيها الألوان دي. وضعنا الألوان زي ما شفنا كده علشان كل لون يحافظ على مكانه، ونبدأ ندمج الألوان بهذه السهولة، وبضربات بسيطة كده بتعبر عن الأشجار البعيدة في هذه المنطقة المضيئة جدا. فالأشجار البعيدة بتاخد من نفس الدرجات اللي احنا شايفينها دي. شفتوا الموف الخفيف اللي كان فيه الرصاصي مع الكشميري مع البرتقالي مع الأصفر الفاتح، واندمجت الألوان بهذا الشكل السريع اللي احنا شايفينه. ممكن تشوف المنظر ده في النهاية، وتركيبة الألوان دي تخطف نظرك، ولكن ممكن لو اديت الألوان بطريقة تانية ممكن كل رسام ليه طريقة في وضع الألوان واندماجها، ولكن دي طريقة سهلة جدا اللي شفناها مع بعض دي. بنضع كل مساحة بلونها ونقوم بهذا الدمج الذي رأيناه. نبدأ نفتح ونضيء بعض الأماكن بين الكتل الشجرية البعيدة دي اللي هتظهر بشكل رائع جدا، وخاصة لما نرسم الأشجار القريبة. تابع معايا. بننتهي أولا من المساحات البعيدة. طبعا الجزئية اللي تحت دي هتاخد خلونا الأول نشوف الجبل، بعض التأثيرات في الجبل البعيد، وهنشوف مع بعض حالا واحنا بنرسم الظل في أماكن الظل في الجبل بشكل سريع، وبعد كده الأماكن المضيئة جدا في الأطراف. تابعوا معايا لحظات رائعة وكيفية إنشاء هذه التفاصيل. بندرب لون الظل المناسب. طبعا عرفنا إن الإضاءة كده من اليمين، كل كتلة مرتفعة كده هناخد من المنعطفات اللي احنا شايفينها دي، ونبدأ ندي الناحية المظللة من كل قطعة جبلية الناحية الشمال، ولكن ظل مناسب. طبعا كلما ابتعدنا ناحية اليمين بالجبل كده
هيكون اللون رايح للبرتقالي والبني شوية. يعني شفت الظل البعيد ده، وهنزود البرتقالية هنا لأن هنا مصدر الضوء، فكانت المنطقة دي أكثر منطقة فيها الحرارة المتأثرة بضوء الشمس. الإضاءة في الناحية اليمين من كل كتلة جبلية، والإضاءة في الأطراف العليا في كل منعطف وقمة من القمم الجبلية اللي معانا. وضعنا الإضاءة بهذا الشكل، منظر في إضاءة عالية وسطوع، لأنه في وقت الشروق أو قبل الشروق بقليل، أقصد الغروب. عامة مناظر الغروب والشروق تعتبر واحدة، الألوان بتكون فيها الحرارة هكذا. وطبعا الإضاءات نازلة بألسنة، لأن الجبل عبارة عن قطع وألسنة عشوائية، قطع مرتفعة وقطع منخفضة. ظهر الجبل بهذا الشكل اللي احنا شايفينه. هنبدأ نرسم الأشياء القريبة. زي ما احنا شايفين بنختار الأماكن المظللة الأول، الأماكن الشجرية، وبندي الظل اللي فيها باللون الزيتي الداكن، علشان بعد كده ندي التفاصيل بلون زيتي فاتح وبألوان الإضاءة المناسبة اللي هيكون فيها البرتقالية، علشان تناسب هذه الأجواء اللي احنا بنرسمها دي، أجواء الغروب أو أجواء الشروق. الكتل الشجرية البعيدة خالص خدت اللون الباهت واللون البرتقالي، أما الكتل الشجرية القريبة بنزود اللون فيها شوية، ولكن واخد أيضا ليم الألوان الحرارية. لو تلاحظ رايح ليم البنفسجي شوية. والكتل الشجرية القريبة جدا بتاخد اللون الزيتي الطبيعي وألوانها الطبيعية اللي بتكون واضحة لأنها قريبة، واللي بيكون فيها الظل أعلى بألوان قوية أكتر طبعا من الألوان البعيدة. هنا بقى المجسم الخضري، الحتة المرتفعة دي ادينا لها مجسم. المجسم ده هنضرب عليه بالألوان الفاتحة، الألوان المضيئة، لتبين أن هناك نباتات، ولكن ده شكل مبدئي. وضعنا الظلال في أماكنها وظهرنا مجسمات كل جزئية هكذا. مساحة المية بشكل مبدئي هندي لسه فيها الظلال المنعكسة في المية هنا وهنا، خاصة ناحية الشواطئ وناحية الجنبين، وانعكاس الألوان اللي في الجبل والألوان البرتقالية منعكسة في المياه. وأيضا لون السماء انعكس في المياه بالشكل اللي احنا شايفينه. خد بالك من التفاصيل اللي هتوضع في هذه الجزئية الصغيرة. الأول ندمج المية بشكل مبدئي كده هكذا. الإضاءة القريبة من هنا وإحنا رايحين اليم هناك، الإضاءة بتقل بهذا الشكل. نهر سريع، وهنا الإضاءة العالية خالص في المسطحات باللون الأصفر
اللي بمجرد ما نضرب عليه بالأخضر الفاتح هتظهر معالم رائعة وجميلة كما سنشاهد بإذن الله. هكذا الضربات على الأماكن الظلية اللي وضعناها، المجسمات اللي هي أظهرت إن المكان ده مرتفع وانحدار خضري هنا، وبالفرشاة وهي فيها اللون الأخضر بندي بعض الظلال على أماكن الفتحة وبعض الأماكن وأضواء على الأماكن المظللة بشكل مبدئي، ولكن الألوان لسه لم تجف. زودنا الظل مرة تانية وهنرجع للمنطقة دي إن شاء الله بعد قليل علشان نظهر الإضاءة اللي في الجزئية دي. وهنا شجرتين في القرب هنا هكذا بنبدأهم برضو باللون الظل اللي هنضع عليه مرة تانية بالإضاءة، وخاصة من الناحية اليمين هتاخد إضاءة بشكل رائع. تابعوا معي. ده الكتلة الظلية والبيت أماكن الظل، جسر الظل بين السقف والبيت. وبسرعة كده ندي ألوان السقف بشكل مناسب، والجزء الخشبي اللي تحت بلون مناسب أيضا هكذا. وناخد من جسر الظل بشكل سريع، والأطراف أطراف السقف دي هنجيلها تاني. الجزئية دي مظللة، الحائط ده مظلل، نزود الظل شوية بين السقف والحائط. والجزء اللي في المواجهة ده مضيء هكذا لأنه في مواجهة الإضاءة مصدر الضوء مباشر، وحتى سمك السقف خد إضاءة أعلى لأنه أيضا مواجه للضوء. والأبواب بضربات سريعة وانتهت قصة البيت بهذه اللمسات السريعة. المساحة الخضراء دي هنحدد فيها طريق الأول القريبة دي، وباللون الأصفر من هنا ومن هنا لنضع عليه بضربات خفيفة باللون الأخضر، تظل المنطقة مضيئة لأن بدأناها بلون مضيء فحافظ على مكانه. وبالأخضر ندي التدريج الظلي للنباتات بهذا الشكل. أما الطريق فياخد ألوانه أيضا، وهنا مطلع صغير كده للجزئية المرتفعة دي كده، وهنديلها ضربات عرضية باللون الأسمر أو البني فتبان كأنها درجات السلم. منطقة منخفضة ومنطقة مرتفعة، وهنا انحدار كده بالنباتات زي ما احنا شايفين. وده السلم مظلل شوية لأنه لما نزل كده يعني استخبى من أشعة الشمس فكان مظلل. وأدي الدرجات بشكل سريع. المنطقة دي مظللة بلون الظل. بدأنا ندي جسر الظل بين الكتلة الأرضية والنهر، وانعكاس الشجر المظلل ده في النهر من الشمال، وبرضه في الجزئية اليمين دي هتاخد انعكاس أيضا. رجعنا للكتل النباتية بعد ما جفت شوية نديلها الإضاءة، وتلاحظ إن الإضاءة واخدة للون
البني واللون البرتقالي الخفيف، لأنه في مواجهة الشمس والإضاءة وظل الشجرتين دول. وهنا أيضا إضاءة سريعة لنباتات القريبة، فحدث التباين اللي احنا شايفينه. والأطراف بلون برضو مائل للبني شوية المناسب بهذا الشكل. علشان تكون دي اللمسات النهائية في لقاء النهاردة. يا رب يكون المنظر عجبكم ونكون استفدنا. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم تقديري ودعائي وعرفاني وشكري للقلوب المتفاعلة والداعمة. كل الشكر والتقدير لكم. أدعو الله للجميع بالتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم لا تجعل عيشنا كدا وصب علينا الخير صبا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واهدنا بهداك إلى ما تحب وترضى. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نذل أو نذل أو نجهل أو يجهل علينا أو نقترف سوءا أو نجره إلى أحد من خلقك برحمتك يا أرحم الراحمين. وفي الختام بفكركم بالإعجاب دعما لهذا المجهود، فهذا يعني العمل يحتاج إلى جهد. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل لقاء بكم ومعلومات جديدة ورسمة جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.